لله الحمد لله، داكشي اللي جينا عليه الحمد لله وفينا به، اللهم لك الحمد. هذا غيبقى ماتش عادي، يعني ماتش ديال البطولة عادي، ولكن الأولاد كانوا محتاجين لهذا الفوز هذا اللي غيرفع لهم المعنويات ديالهم، سيرتو كان عندهم واحد 3 ديال اللي فات قبل، الحمد لله شعور لا يوصف. هذا أول مقابلة غنفوز بها كمدرب، نتمنى الله باش يوفقنا، وحنا محتاجين الجمهور، محتاجين المدينة، محتاجين كل شيء. شنو الأهداف ديالك مع الفريق إن شاء الله هذا العام؟ أنا دابا حاليا أنا مساعد مدرب، نتمنى إن شاء الله يكون مدرب، وغنزيدو ندفعو إن شاء الله بهذ الفرقة هذه باش نوصلو هذاك القمة، نوصلو هذاك المستوى اللي غتوصل ليه إن شاء الله، اللي تستحق. إن شاء الله. الشعور ديالك وأنت جيتي للفريق سياحة، شنو استفدت من الفريق ديالي هذا؟ بلا ما نقول لك الشعور ديالي، أنا سمعت بزاف د الحوايج، بلا ما نحتاج نقولهم لك. On avait un état d'esprit totalement pas nouveau, je dirais, mais il fallait qu'il sorte. On a montré une nouvelle image. On était là en défense, en attaque, on met l'intensité, on a couru, on a montré qu'on pouvait être là partout. On s'est aidé, on s'est encouragé. Franchement, on a montré l'image d'une vraie équipe avec des vrais supporters ici à Tanger, des vrais coéquipiers. Non, franchement, comme j'ai dit, alhamdoulilah, c'est une très bonne victoire. Merci beaucoup. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي ليصلكم كل جديد.